خالقنا سبحانك، الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين. كثير من الناس يقول لك يا أخي الآية هذه أو العقيدة الفلانية في دينكم ما تدخل العقل، ما يستوعبها عقلي، ليست قضية عقلية، قضية يمكن تكون غيبية تسليمية. فهل هناك تناقض أو انشطار في التفكير بين القضايا العقلية والقضايا العقدية؟ هل العقيدة تقف ندا للعقل أو خصما له، أم أن لكل منهجه؟ أن العقيدة التي لا تقوم على عقل يقيني وأحكام قطعية وتناقض العلم ليست عقيدة حقيقية. إن الخرافة هذا هو وصفها وليست العقيدة الحقة. من هنا كثير ما نسمع من بعض أبنائنا أو بعض المتسائلين مثل هذه القضايا. ومن القضايا التي يثار عليها هذا الموضوع هي قضية الإسراء والمعراج، إلا أننا نستطيع أن نقلب الدليل عليهم، إذ أن نجعل من حجتهم هي حجة لنا، ومن أكبر الأدلة على أن هذا الكتاب معجز، وعلى أن للكون إلها، وعلى أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم ما هو إلا رسول موحى لا يتكلم من عندياته، وما جاء بهذا الكتاب إلا من وحي نزل عليه قطعا ويقينا قولا واحدا. في هذه الحلقة أيضا معي أستاذنا الدكتور صبري الدمرداش، أستاذ العلوم الطبيعية في جامعة الكويت والمختص في الإعجاز العلمي للقرآن. تذكر دكتور صبري الدمرداش من 20 أو 30 سنة كان الشيخ الشعراوي رحمة الله عليه يتجلى في تفسير الإسراء والمعراج، صحيح. ولفت انتباه الناس بعد أن كانوا يتعاطون مع المصحف ككتاب للبركة إلى كتاب للعلم والإعجاز والحضارة والنماء والتعبد. ده كلام صحيح. احنا نقرأ الآيات ونشوف الإعجاز اللي فيها ونتكلم عن التشكيك الذي حولها. فضل. قال سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم في سورة الإسراء الجزء 15: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. شوفوا يا جماعة، ترى كل كلمة لها دلالة، راح تشوفون الدكتور الآن يشرح. دلالة لغوية معنوية ودلالة علمية خطيرة. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله من آياتنا إنه هو السميع البصير. دكتورنا، بدأت الآية بسبحان، ألا تعتقد أن بداية هذه الآية بسبحان لها من الدلالة العجيبة في ظل هذا الحدث الكوني المعجز؟ طبعا دي من أعظم المعجزات في الإسلام والديانات كلها التي تضطرنا نقول سبحان. سبحان سبحان. وعلى فكرة دكتور محمد، في الرسالة أو في الديانة الإسلامية 3 وقفات كبار. أيوة. 3 أحداث عظام. واحد الحدث الأول أو المحطة الأولى اللي هي بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم، هذه واحدة، ونزول النبوة عليه في عام 571 ميلادية. طيب. والثانية حادث الإسراء والمعراج. والثالثة حادث الهجرة من مكة المدينة. صحيح. 3 وقفات أساسية مصيرية محورية. مصيرية محورية طبيعي. أنه الدعوة والنبوة، وبعدين الإسراء والمعراج، وبعدين الهجرة من مكة إلى المدينة. سبحانه. سبحانه ده اسم المصدر. نعم. سبحانه اسم المصدر. المصدر التسبيح. سبحانه تنزيها وتقديسا، لأن اللي جاي شيء عظيم جدا. سبحانه. يعني انتبه أيها القارئ أو أيها السامع إلى ما يخلك. للعظمة المقبلة. للعظمة المقبلة. للحدث الهائل. لا يتخيل عقل بشري، ولكنه أدركه بقلبي وأؤمن به بقلبي. لأن دي معجزة يا دكتور، والمعجزة مش عاوزة أسباب. لو احتاجت خضعت للأسباب لا لم تكن معجزة. وكلمة معجزة أي معجزة للعقل، معجزة للعقل أن يدركها، لو أدركها فصارت معجزة. صحيح. فسبحانه سبحانه تنزيها لله سبحانه وتعالى. تنزيها من إيه؟ بذاته وصفاته سبحانه، أن يتمثل بها أحد من خلقه، وتنزيها له بأفعاله أن تتماثل مع أفعال أحد من خلقه، وتنزيها له بأمره، فأمره فوق كل القوانين
وفوق كل نواميس الوجود. إذا سبحان الذي أسرى. كلمة أسرى، الإسراء لغة هو السير بالليل. السير بالليل، السير ليلا، الإسراء يعني سير ليلا. بعض المفسرين يرى هناك سرى وأسرى، قالوا هذه الزيادة تدل على صح. لكي تدل على السرعة. صح. هناك فرق في اللغة بين سرى وأسرى. نعم. أسرى يعني كان السير في بداية الليل، ولكن سرى كان السير في آخر الليل بعبده. والفرق بين أسرى وسرى زي الفرق بين سقاه وأسقاه. بالضبط كده. جت كلمة بعبده، وصف الرسول صلى الله عليه وسلم وآله وسلم بالعبودية. للتفريق بين مقامين حتى لا يختلط بعد رسالة سيدنا عيسى عليه السلام، حتى لا يتم الاختلاط ما بين مقام العبودية ومقام الألوهية والربوبية. نعم. طبعا صحيح. لأن ولها دلالة ثانية، إن الإسراء والمعراج كان ما هو هذا السؤال، أن السؤال أنا أستغرب من طرح هذا السؤال. يعني المؤمن الذي يؤمن بطلاقة القدرة الإلهية لا يخطر على باله الإسراء كان بالروح ولا الإسراء كان بالجسد. والمدرسة العقلية تحاول أن تجعل من الإسراء مناما. لماذا؟ لأن يقولون شيء لا يدخل العقل وصعب، وخلونا حتى بحسن نية. دكتور، نعم، لو دخل العقل وصارت معجزة. صحيح. هو ده أكبر دليل على صدق المعجزة، وتحدي العقل، إنها لم تدخل العقل. نعم. بالله عليك، لم تدخل العقل لا يعني أنها لا تتحقق في الواقع. هذه نقطة دكتور يخلط فيها كثيرون. بالله عليك، لأنها ضد قوانين التي يستطيعها الإنسان، يعني خرقت القانون. هو الرسول قال أنا أسريت ولا قال أسري به؟ طبعا أسري به. خلاص، من الذي أسرى به؟ الله. خلاص، سبحان الله. أنت أمام إله مطلق القدرة، فخلاص قضي الأمر. هو خلق الزمان وخلق المكان وخلق السرعة ويقدر يلغي دي. إذن والإمام ابن القيم في كتاب طريق الهجرتين تكلم عن عبودية الرسول صلى الله عليه وسلم وتأكيد هذه الصفة، وقال هي محببة له وجاء بالآثار لكي كما قلت دكتور لا تختلط العبودية بالربوبية وبالخالق سبحانه كما حصل في أديان كثيرة. طيب، بما أن الإسراء ليلا يا دكتور، الإسراء أصلا لا تطلق إلا وتأتي بالليل، فلماذا أكد عليها بعد ذلك؟ الأول ليلا. لا نوقف عند الروح والجسد؟ أيوه، نوقف عند الروح والجسد. يعني بعضهم يقول الإسراء بالروح، حتى بعض يعني المتقدمين قال ذلك، لكن الجمهور على أن الإسراء أولا عندنا حوالي 8 أسباب على أن الإسراء لم يكن بالروح فحسب، وإنما كان هو الإنسان عبارة عن دكتور محمد ذات في بدن. صح. والذات 4 جوهر، العقل جوهر والنفس جوهر والروح جوهر والفؤاد جوهر محطوطين في بدن. فكان الإسراء بكل هذه الكمالات بالذات، ذات الرسول صلى الله عليه وسلم وبدنه الاثنين مع بعض. وكلمة عبده تدل على ذلك دلالة كاملة. لا، ده احنا نقول عندنا أسباب ثانية. عطنا يا دكتور. أول حاجة، لو كانت رؤية في منام ما كان أحد كذبها. أنا لو قلت لك صحيح شفت في المنام إني رحت للقدس، يا ريت القدس. أقول لك أنا رحت روسيا امبارح وقابلت رئيس الوزراء بوتين وسلمت عليه وبلغت رسالتك وجيت قلت له الله، ده أنت كنت معايا قبلها بساعة. واخد بالك؟ صحيح. إيه الغريب في كده؟ صح. ولا في أي حاجة، ولا ما كانت أم هانئ تشبثت به. ده الأول. يبقى أول حاجة ما كان أحد كذبه. 2. تاني حاجة برتد بعض ضعاف الإيمان عن الإسلام، ودي كانت الحكمة بالغة. صحيح. الحكمة بالغة، لأن في رسالة القادمة امتحان، بناء الدولة. لا، بناء الدولة في المدينة. صحيح. عاوزة مؤمنين حقا، مش عاوزة واحد داخل كده يعني على شفا يعني مهزوز. على جرف هارب. نعم. فخرج من الإسلام ضعاف الإيمان. نعم. وبعدين نمرة 3، لو كانت رؤيا منام ما كانت أم هانئ مسكت بتلابيب الرسول وترجوه يا رسول الله تخرجهم لا يكذبوك. لأنها تعرف أن الحدث يكذب وخطير على التصديق. بمقياس البشرية طبعا، لكن بمقياس ان ده نبي وان العمل الحكايه المعجزه دي هو الله، طبعا المفروض لا يكذب. انما هي كانت خايفه على الرسول صلى الله عليه وسلم. هاي 3 أسباب ونكملها بعد هذا الفاصل يا دكتورنا الفاضل.